اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عاملين ايه يا احلى متابعين في الدنيا؟ صباح الفل والورد والياسمين على عيونكم الحلوين. هنا بقى عملت الفول المدمس علشان ناكل ونغمس. بصوا ما شاء الله الفول، بصوا الواحدة بوحدتها ازاي، ولا مهري ولا اي حاجة. بصوا شبه الزبدة بالظبط. بجد انا اصلا ما شاء الله عامة في رمضان او غير رمضان بعمل الفول على طول في البيت. بحب اللي انا ادمسه، مش بشتريه خالص من بره. وهنا بقى عملت الفول. بجد ما بتعملي الحاجة في البيت بيبقى فيها بركة وحب كده وتحسي، والريحة بتاعت الفول بجد بتبقى قلب البيت. يا رب دايما كده يجعل عندنا الخير والبركة والسعادة والرضا دايما يا رب في كل بيوتنا. وهنا بقى من نص كيلو فول عملت الكمية دي كلها. بص عملت القدرة او الفوالة، شوفوا انتوا بتقولوا عليها ايه. يلا بقى نسمي بالله ونصلي على الرسول ونشوف عملنا الفول مع بعض ازاي. استحلفتك بالله لا تحطي اللايك وتصلي على النبي في الكومنتات. هتحسوا ان صوتي متغير شوية، بس الحمد لله عندي برد. على فكرة ممكن لو ما عندكيش قدرة او فوالة ممكن تعمليه في حلة، ما بيبقاش فيه اي مشكلة، وبجد بيطلع تحفة زي ما انتوا شايفين. هنا بقى عملت من نص كيلو فول نقعته 4 ساعات تمام. النهاردة بقى جبت القدرة بتاعتي الجميلة اللذيذة دي. بالثوم هضيف دلوقتي الفول. طبعا لازم يتنقع، ما بفضلش خالص اللي انت تعمليه من غير ما تنقعيه. لازم تنقعيه شويه لحد ايه، وتجيبي الفوله الكبيره اللي هي بتبقى الفاتحه معاكي دي. لو لقيتي الفول واحده كبيره وواحده صغيره اوعي تجيبيه، لازم ان الفوله كلها تكون شبه بعضها. وهنا بقى كنت هحط على الفول حطيت الربع كيلو الفول وهحط عليه 3 معالق من فول البصاره. الفول بتاعنا البصاره ممكن تجيبي ربع كيلو وتضيفيه عندك. لكل ما تيجي تعملي قدرة الفول هتطلعي منها معلقتين او 3 وتضيفيه عليها. وهنا بقى حطيت طماطمايه ومعلقتين من العدس، ولو كان عندي ليمونة كنت حطيت. طبعا الليمونة يا جماعة بحطها في الفول بتبقى حلوة قوي، بتخلي اصلا طعم الفول وانتي بتحطيه في الطبق كده مش مستاهلة اللي انتي تحطي عصوري عليه لو في ليمونة ضيفيها على المكونات اللي انا ضفتها دي. وجزرية مبشورة ما عندكيش، انا ما كانش عندي ليمون ولا جزر، استكفيت بالمكونات اللي انا حطيتها اللي هو العدس والطماطمايه والفول البصاره. وهنا بقى حطيت معلقه من الخل. المعلقه من الخل دي بتساعد التسويه يا جماعه، بياخدش على النار اكتر من ساعتين. جربوا بجد الطريقه دي. هحطه بقى على النار دلوقتي. طبعا كل الميه اما تنقص لازم تزوديه ميه سخنه، ما ينفعش ميه ساقعه خالص، الميه الساقعه هتبوظه. طول ما انت بتزودي ميه ساقعه هتجرمس الفول. لازم ميه يا حبايب القلب سخنه. تعملي كده حله جنبك تسخني فيها الميه، كل لما ينقص الفول تزودي منها او الكتل. وهنا بقى هعمل زي ربط كده لميه الفول. ضفت معلقه من الدقيق وكوبايه ميه عاديه خالص من حنفيه. دي بقى لازم ميه من الحنفيه، ما ينفعش ميه سخنه خالص. وقلبت بقى معلقه واحده من الدقيق ودوبت فيها الميه، الدقيق بالميه كده. بصوا بقى جمال الفول وهو بيغلي، ايد بقى نازله بيها بالدقيق والميه وايد التانية بقلب الفول طبعا علشان ما يكتلش معايا. بصوا ما شاء الله، بصوا لونه بجد كانت ريحته قلب الدنيا بجد. بصوا ولا مهري ولا اي حاجه. بصوا الفوله بفولتها ازاي، زبده يا حبايب القلب، ده زبده مش فول والله. بقى اول ما بضيف الدقيق والميه يدوب غلوه واحده وبقفل عليه. هنا بقى خلصنا الفول. كل سنه وانتم طيبين، ويا رب رمضان السعد عليكم. ما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا الجرس عشان ينزل لكم كل